حبيبتي هند، شلونك؟ شنو؟ راح يخطبوك؟ جايين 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 الا على والديهم. شلهوب شلهوب شلهوب. شكو؟ خويا راح يخطبون حبيبتي هند، الحق لي. يا هند على ابوك يا ابو هند، تبحيني بحيلاني. يا حلم يا حلم، 12 الظهر هسه. يا حلم الحق لي، هاي ايش لابس انت؟ قنصل. هو اللي يسمى قنصل يسمى بونص، قوم الحق لي. راح اخذ منهم مرة. قوم. يلا شايك. على خير حبيبي يا اثير، على خير. يا على خير، تدق الباب واحنا خاطبين؟ لا، ابو هند ما يرجع لي عرفاني. تدق الباب دق. او هنو تنم. صوتك صوتك، دق الباب. يلا شاي تكي. ابو هند، ابو هند، ابو هند، ابو هند. جاي والله جاي. يلا معود. صدق كذي معود، الظهر جاي انت. جاي والله جاي، وقف يا الله. السلام عليكم. تفضلوا تفضلوا. السلام عليكم. اهلا وسهلا. ابو هند مو؟ اي اهلا وسهلا. حبه. حبيبي، هلا هلا والثوري. اثير اخوي عزيز قلبي. تفضلوا حبيبي، بيت بيتك حبيبي، بيت بيتك، تفضلوا. يلا اثير. تفضل حبيبي يا اخوي، يا عم الثوري، تفضل حبيبي الغالي، تفضل، اهلا وسهلا بكم عيني، تفضل استريح استريح، بيت بيتكم عيني، اهلا وسهلا، بالخير عيني. هاي شاي دام السبح مال البيت. الله بالخير عيني، الله بالخير. عم خير عم، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بك. اخوي شلهوب الكبير، عم ابو هند. على راسي بالفوق بالفوق. يسلم يسلم راسك. اكل لك ابو هند. قول عم قول. انا باشرب الكابتشينو مالك اذا ما تحط الشغلة هاي تخلص. ان شاء الله خير. وانا واقع من السطح. يا ستار. وجاي طبطبت خير. ان شاء الله ان شاء الله، احكي احكي، ايش عندك اخوي؟ انا اخوك اخوك الكبير. الله عليك. ايش تحكي احكي. الله. الكابتشينو بس سويها حط شوية سكر زيادة. كمل كمل. المهم إيه. اريد بنتك ابنك اثير بنتنا انه. شنو هو؟ بنت هند لابنك اثير. اربط. اخوك اثير. واجد اربط. تعبان، ايش قلت؟ ايش قلت ابوي؟ والله هي البيت قاعد تدرس دراسة عندها. هاي يا نروح لك قلت دراسة ومراسه بسرعة ابو هند. دراسه، انا احكي لك الحقيقة شنو يعني شاق وياك انا قاعد. يلا اسمع منك. وثير، انا عارف الولد مؤدب وهاي هاي جايتكم على راسي. من النهاية من النهاية دفتري. اضحك لك تحشيشه غير. انت شنو انت تضحك علي يا عمي؟ شنو؟ غير حكيت. يلا وانا عم ارجعك بالسبحه. يا اكسر راسك. حتى تحل واحنا ببيتك. تحكي تحكي، يلا ايش عندك؟ قلت لك دفترين انا. لا بيت ان شاء الله تحت. يلا ان شاء الله. اكيد لك بنت حلوة. حلوة بس شوي قصيرة. علي اقسم هو اقسم بس شوف. وشوية عار عار. شوف انا علي هو. شنو شايفه؟ يا عم طالع وياها. ولك 20 سنة حابسه بالبيت انا. من جمال هالبارس هذا البارس. صدق هذا ما حدث جمال غير عليك حلوة. اخوي بابا 20 سنة وكلها من جوا الباب. ليش شنو؟ ما تطلع بس للمدرسة ومخلي لها خصوصي، هذا الخصوصي اعمى على ما اشوفه، انه هذا شوفه. لا يا عمي ما هسه احنا نشوف، احنا كنا تشوف البركة قبل ما تاخذ. هسه يلا عيني يلا. انت من يا عشيره؟ ها؟ من يا عشيره؟ لا تاخذها بالعشاير. ليش؟ هسه تدري ايش قد نهايتها؟ عمي انتم يلا ما فضونا. جد. شلعتوا قلبي والله. عمي ما يخاف، اعصابك شوي، انت تعبان. ممكن نشوف هاي بس انا. بس انت جايان خاطب هو ولا يا ابو انا اخوك كبير. لا لازم انا. هو لازم يشوفه. يلا كلنا نشوف الجماعة. لا لا. حنوته. لازم اطلع الباب. حنوته حنوته. مشكور الابو حنوته. ان شاء الله ان شاء الله. هلا بيهم. ان شاء الله خير، شايفين الخير. رحم شايفين. الله والديك، قوم واسحبك قوم. قاعد تقعد تقعد يبوسنا وتقعد تقعد غير تقرون الفاتحة شوفونها. هاي صار صدق حكيك صدق. تعال هنوده، جيب الشربة تعال يشوفونك. لا لا بلي. يلا تعال. هلا بهنوده هلا شوف بهنوده. هاي بنت هنوده 20 سنة ما مشوفها. الله يخليك. بس لك راح اشوفها. ايش؟ بعدين شوفوني. انزل شنو هاي؟ اللي مسكر لك الاسم. روح. يلا.